السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخواتي، أنا اليوم ندور نشترك معكم فيديو بسيط عن تعريف والله طريقة والله معنى زاد الرشوش الصحراوي اللي دايما حناتي كصحراويات نعدلوه في مناسباتنا وفي أعراسنا، وندوروا نعتو ثقافاتنا للناس ثانية، وإحنا مولين نستفادوا منهم وهم يستفادوا منا. ووني بكم هون طفيلات اللي نبدا لكم بأول عطر اللي ضروري عندنا نستعملوه في الرشوش، وهو طفيلات عطر منهاطة. الطفيلات كي تشوفوا كلها تعدل على القياس اللي تدور. انا كانت عندي commande صراحة واخترت نخمرها ونشترك معكم الطريقة. هون كي قلت لكم لين نعدلوا تيدكس الطافيلات ودكوما اكيد عندنا هون تسرغينت كي تشوفوا راعيها. المهم تسرغينت بغيت تعدلوها مطحونه، بغيتو تعدلوها ذنبت، انا صراحة كنفضل هذا نبت. عندنا هاي الصابونه راهي لا عطريه الطفيلات هذه على الريحة اللي تدوروا نتوما. وني بكم عندنا وهون الطفيلات عندي تراب المسك، مسك الابيض صراحة زوينة ريحته باردة. وني بكم هون عندي الصندل راعي. المهم الصندل اختياري صراحة، خشب الصندل بغيتو تعدلوه بغيتو ما تعدلوه، بعد ريحته باردة ما شاء الله. هون طفيلات عندي السنبل كي تشوفوا راعي، وعندي هاو العطور الثلاثة. هذو اختياريين، كل واحدة الطفيلات تعدل على ذوقها واللي يعجبها واللي ترتاح فيه حقيقة واللي تعجبها ريحته. وهون طفيلات عندي تيدكس كتشوفوا تيدكس كاع ضرورية الطفيلات. وعندي اكيد دكومه صراحة هذه راهي الحرة الطفيلات شفتوها، هذا راهي d'origine. المهم دكومه ما نحاول عني ما نكثر منها، ندير منها لا المهم كتشاره صغيرة ولا شيء. المهم وهون الطفيلات عندي هذه العطر المركز، هذا الطفيلات ريحته قاويه من شي حق، يعني فيه جميع العطور. عند الراجل كنحكمهم من عنده، كنقول له خلط لي شوية من هذا وشوية من هذا وشوية من هذا، راهي كانت ملانة الطفيلات. المهم كنحكم عنده قرعه كبيرة كنت نخدم بها حتى كتوفى شو بقى فيها لا شوي يا غير ما شاء الله راهو قادي الغرض. الطفيلات راهو لا شوي منه به مركز، يعني لا الزيت ما معاه لا نقول، ومركز مولي ريحته قاويه. انا بعد صراحة كنفضل هذا على هذا حقيقة، يا غير لا عنو رشوش لا بدلو من دو ولا بد مولي من هذا لمسات شوي شوي. المهم نحاول عني ما نقوي طفيلات باش منين تتفاعل الريحة تجيني زوينة. وهون طفيلات عندي حليب الجسم، اي حليب عندكم مهم بغيتو تزيدوه بغيتو تضيفوه بغيتو ما تعدلوه. طفيلات لا كيعطيه داك اللون ومالي لا عاد فيه الريحة. هذا الصراحة ديال الاطفال ريحته ما شاء الله زوينة وبارده. انا صراحة راني نبغي لا شي بارد الطفيلات، ما يعجبني شي قوي، واخا كنخدموا للناس ونخدموا كلها على ذوقها كنخدم لها يا غير بعد الحقيقة الرشوش راهي زينة لا بارد، كل ما برد كل ما شاء الله زينت ريحته. وهون عندي طفله البوربو، المهم اي بوربو عندكم. انا صراحة كان عندي هذا كان وافي لقطات كان وافي عليا حقيقة ديال جونسون، والثاني ديال اوريفلام، جبرت هذا في الدار. المهم نخدم لكم به وتشوفوا وني بكم. هون عندنا هادو العطور كاملين فرنسيين، هذا صراحة واعر، المهم كنزيد عليه كلها كنزيد منهم شوي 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 وصافي الطفيلات. المهم اي وحده صراحة كيبدا عندها الحليبات متنوعة ودا الطفيلات الا قديتو تم تعدلوا mix من هذا الحليب شوي من هذا شوي، هذا درك d'origine يعني هذا الحليب كان عندي déjà صراحة وحر زين ما شاء الله، تري منه لا شوي سكت الريحة يعني ما فيكتوريا سيكريت زوين هذا الوردي، كنزيد منه شوي مولي مع هذا. صراحة ما خسارة في كلياناتي، الله ان شاء الله يعطيهم الصحة ويعطيهم الخير يا ربي وني بهم كاملات. كي قلت لكم طفيلات هذه حجره الغالية زوينة صراحة ريحتها راهي ما تكثر مولي حقيقة لانها قاويه، نعدلو منها شوي وتوف. وها طفيلات راهم غنيين اكيد عن التعريف، عودان الدقيق لابد ترقدوهم صراحة. انا شوفوا كنرقدهم في هذا ال poche ديال منهاطه، يعني سابق ما نزيد عليه ذاك كامل كنرقدهم فيه مزيان. والله اي مسك عندي كنرقدهم في شي قرعه وكنخليهم حتى كنبغي نخدم بهم. هادو اللي بيا جداد. واللي نعدلهم معكم قدامكم درك ان شاء الله. درك اللي نمشي ندق. المهم نحصك هاي حجرة الغالية شوي ونحصك مولي معاكم شوي من تيدكت. والشيء الثاني كنعدلو حب. صراحة انا كنكثر تيدكت في الرشوش، كتعجبني. وني بكم هذا مكان وحدات كيسولوني رشوش رشوش، راه لا تيدكت الطفيلات من تقوى ريحتها ما شاء الله راهي تعطي. وخليكم معايا الطريقة. بعلمي أن لطفك الورى لم يحل عني لا حال، فارض عني خصومي واقضي يا مليك، فإن حقوق الخلق يقال. واقض عني خصومي واقضي يا مليدين، فإن حقوق الخلق القال. ولم يرض إليك العفو. ولم يضق بي إليك العفو إن ختمت لي بالشهادة أقوال وأفعال. الله كل إذا غمضوا عيني وانصرفوا باكين أسمع منهم كل ما قال.